An Egyptian expert has said that the rampant gun violence in the US is against the basic principles of human rights, which is caused primarily by the freedom of possession of weapons with no restrictions. العنف داخل الولايات المتحدة الأمريكية هي ابتداء السبب الرئيسي السماح بحمل السلاح بحرية، والسماح بحمل السلاح بحرية إلى حد كبير دون قيود إلى حد كبير جدا بيتيح مثل هذه الحوادث من القتل، باعتبار أن السلاح بيبقى أقرب وسيلة لتحقيق غرضك. أتحدث بأنك أنت عندك 390 مليون بندقية منتشرة داخل المدنيين في الولايات المتحدة الأمريكية. إن حوادث العنف ده ضد مبادئ الأساسية لحقوق الإنسان، ضد حق الإنسان في الحياة، ضد الاستخدام المفرط. كونجرس الأمريكي الآن في جدل كبير وقال إن المجتمع الأمريكي منقسم، وده برضه حديث تحدثت فيه الواشنطن بوست، إن المجتمع الأمريكي الآن منقسم ما بين جزء بيرى أنه تقييد مش تجاهل بمعنى التجاهل المطلق. احنا عارفين ان المؤسسات داخل الولايات المتحدة الأمريكية بيحكمها رجال الأعمال أو بيحكمها مصانع الأسلحة، تشغيل مصانع السلاح، لأنه مصانع السلاح داخل الولايات المتحدة الأمريكية دي مافيا كبيرة جدا، وما زالت لا تمتلك الإرادة القوية، وما زالت لا يوجد لوبي شديد يستطيع أن ينقل الولايات المتحدة الأمريكية من حرية مطلقة في حمل السلاح إلى قيود مطلقة في حمل السلاح. According to the latest data from Gun Violence Archive, gun violence has taken more than 24,000 lives across the United States so far this year.